السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل حلا طبقات اللوتس من دون كريمة ومن دون قشطة. حلا بيدوب بالتم، فعلا كتير لذيذ وكتير سهل تحضيره، بياخد دقايق معنا وبيكون جاهز ليتبرد. كتير بنصحكم تجربوا هيدا الحلا لعائلتكم. قوامه متماسك على بعضه مثل ما شايفين، كل قطعة بتنشال بقطعتها. وصفة جدا ناجحة وطعمها كتير لذيذ. ما حطول أكتر من هيك، خلونا نبلش بالفيديو. اول شي قبل ما نبلش بالخليط بدنا نحط طبقة من بسكويت اللوتس. عم بستعمل هون هيدي الباكيه بقلبها 50 قطعة لوتس. نحن ما حنستعملهم كلهم، نستعمل تقريبا 40 قطعة، وفينا زيادة شوي للتزيين، بس منخلي معنا هيدي الباكيه احتياط تيضلوا عنا عدد زيادة. انا دايما بقول بالفيديوهات ما نكون مجبورين بنوع معين، فيكن اي بديل تاني. مثل هيدا البسكوي مثلا لقيته بديل كمان لللوتس، بسكوي مكرمل. وفيكن اي بديل كمان غير هول، بس مهم شي يكون بسكوي مكرمل، بيعطينا طعم كتير طيبة. اذا اللوتس اللي عنا محفوظ جوا اكياس، يعني كل حبة بكيس، بنفتحهم كلياتهم وبنجهزهم. وبنعمل اول طبقة كمان، حتى كمان جهزت الاجزاء المكسرة على الاطراف، هيدي كمان حطيتها على جنب كرمال دغري صف الطبقات ورا بعضهم هو والخليط سخن، لانه بدنا نشتغل بسرعة. هلأ لتحضير الطبقة الكريمية عندي هون 4 أكواب حليب سائل بحرارة الغرفة. منضيف عليهم 5 ملاعق كبار من نشا الذرة، مليانين الملاعق يكونوا. وبدنا نخفق، ضروري يكون عنا الخفاقة اليدوية الويسك، لأنه بتشلنا التكتلات اللي بيكونوا موجودين من النشا. وبعدين بضيف عليهم نصف كوب من السكر. ضروري أول مرحلة الحليب والنشا نخفقن منيح حتى يبطل عنا أي تكتلات، والخفق على البارد. هلأ لنعطي نكهة لوتس وقوام كريمي حضيف 3 ملاعق كبار مليانين من زبدة اللوتس. ما بنضيفن بس هلأ، حاتركن هلأ على جنب، بس يبلش يدفى شوي الخليط بضيفن كرمال ما هلأ يعملوا لي تكتل كبير ويعذبوني. بعدين بضيفن هو الخليط دافي. هيدي هي زبدة اللوتس، هي حتعطينا طعمة اللوتس وقوام كريمي كمان لهيدي الطبقة. كل الحكي اللي قبل كان منا مضويين النار ابدا وكان على البارد. هلا ضوينا النار وحطيناه على نار هادية، ما منقوي النار ابدا كرمال ما يلدع عنا ويتكتل من تحت ويصير القوام غريب. هلا مننزل زبدة اللوتس اول ما نحسه بلش يدفى، ومنكمل تحريك وهي شوي شوي بتدوب لحالها. وهلأ مع التحريك بتدوب بشكل كامل، بتعطينا هيدا اللون وبتضيفلنا طعم كتير لذيذ. وهلأ بدنا نضلنا مكملين تحريك، ما منشيل ايدنا بعد ما تغلي. النار بدها تكون خفيفة خاصة بعد الغليان، ولحالها بتشد شوي شوي. منضلنا عم نحرك بواسطة الخفاقة اليدوية او الويسك حتى نحصل على قوام جامد ومتماسك على بعضه، بس اكيد مش كتير جامد ولا كتير رخو. مثل ما شايفين هيك يكون تقيل عنا ومنه كتير رخو، لانه بعدين اسا كمان حيجمد. مباشرة أول ما يطلع عنا ويكون مسك على بعضه دغري منبلش نصب أول طبقة فوق البسكويت اللي حضرنا. شفتوا فايدة إنه نكون محضرين أول طبقة، هيك ما منضيع وقت ودغري بتاخد إيدنا على الطبقات التانية. منوزع الخليط الكريمي بشكل متساوي ومنحط فوقه طبقة تانية من بسكويت لوتس. الخليط اللي عملناه الكريمي فعلا كتير لذيذ وقوامه كتير حلو هلأ بس تيبرد. اهم شي مثل ما قلت قبل انه بدنا نحرك النشا مع الحليب منيح، ما بدنا يكون في تركيد للنشا من تحت. وبدنا النار ما تكون قوية، لانه مجرد ما قوينا النار بده يلدع عنا ويصير مكتل من تحت وسائل من فوق. فبدنا النار تكون هادية ومنحرك بشكل مستمر. وهيك خلصت كل الطبقات، وزعتهم بالتساوي، وهلأ بتركه شوية يدفى بحرارة الغرفة قبل ما نفوته على البراد. وكمان قبل ما فوته على البراد بعد ما تركته يدفى شوي حزين الوجه. عندي هون بسكوي لوتس مطحون وبسكوي شوكولا مطحون. اكيد الزينة هي اختيارية، فيكن زينوا باللي انتو بدكن اياه. بواسطة السكين عم بعمل خط بالنص بهيدا الشكل، بس ما منكتر الخط لجوا، يعني ما منفوت السكينة كتير تا تنزعلنا شكل القطعة. بس هيك تعيير خفيف من فوق كرمال يتحدد الشكل عنا ونحط البسكوي. اول شي حطيت بسكويت لوتس باول جزء من اللي عيرته، بعدين بسكويت شوكولا منوزعه بالتساوي وضمن الخطوط اللي عملناها. نفس الشي منكمل بسكويت لوتس ومن بعده بسكويت شوكولا. هيك باشياء بسيطة وبمكونات
نحن متوفرة عنا وعم نشتغل فيها، بنعمل تزيين كتير حلو مميز للحلا، بيعطيه طابع أحلى وشكل كتير حلو عند التقديم. هلأ حفوته على البراد أقل شي ساعتين، ما لازم أقل من ساعتين حتى يجمد عنا، وبس يتبرد بشكل كامل بصير جاهز للتقديم. فعلا هالحلا بيدوب بالتم، شايفين كمان كيف متماسك منه رخو أبدا، جدا جدا لذيذ وكتير سهل. كتير بنصحكم تجربوه لعائلتكم، إن شاء الله كتير حتحبوه. عن جد بيبيض الوجه، طريقته كتير سهلة، والحلو إنه من دون فرن، من دون كريمة، من دون قشطة، مكوناته حلوة ولذيذة بنفس الوقت. وهيدي كمان القطعة شايفين كيف متماسكة على بعضها، بس نقدمها دغري متماسكة وما بتعذبنا أو بتفرط، وكريمية بنفس الوقت. هيك بنكون خلصنا الفيديو لليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. اتمنى منكم تجربوا الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.